بائع البطيخ المتواضع. في يوم من الأيام، في بلدة مزدحمة تقع بين التلال والحقول الخضراء، عاش هناك بائع بطيخ متواضع اسمه أمير. كان أمير معروفا في جميع أنحاء المدينة بلطفه وابتسامته الدافئة وبطيخه اللذيذ. في كلا صبيحة، كان يحمل عربتها بالبطيخ الأكثر عصارة ونضجا من مزرعتها وشق طريقها إلى ساحة البلدة لبيعها في أحد أيام الصيف الحارة. وبينما كانت الشمس تغرب بلا هوادة، لاحظ أمير مسافرا مرهقا جلس على جانب الطريق. بدا المسافر متعبا وجافا، وجهها أحمر من أشعة الشمس القاسية، وبدون تردد اقترب منها أمير مبتسما. هل تريد بعض البطيخ يا صديقي؟ سأل أمير وهو يشير نحو عربته. أضاءت عيون المسافر بالامتنان. أو نعم من فضلك، لم أتناول أي شيء لآكله أو أشربه منذ ساعات. أعطى أمير للمسافر شريحة من البطيخ البارد المنعش. عندما قام المسافر بقضمها، انتشرت نظرة من النعيم الخالص على وجهه. هذا شهي، صاح المسافر بين لدغات. شكرا جزيلا لك سيدي الكريم، لوح أمير شاكرا للمسافر. إنه لمن دواعي سروري، لم أستطع أن أتركك تشعر بالجوع أو العطش في مثل هذا اليوم الحارق. أنهى المسافر شريحة البطيخ ومسح العصير عن ذقنه. أنت حقا روح كريمة يا أمير. أتمنى أن يكون هناك المزيد من الأشخاص مثلك في هذا العالم. وبهذا ودع المسافر أميرا وواصل رحلته. لكن أمير لم يكن يعلم أن تصرفه اللطيف سيكافأ قريبا بطريقة غير متوقعة. في صباح اليوم التالي، بينما كان أمير يجهز عربة البطيخ في ساحة البلدة، لاحظ حشدا يتجمع حول كشك قريب. بفضول شق طريقه لمعرفة سبب الضجة، ولدهشته وجد نفسه واقفا أمام الموكب الملكي للملك. وقرر الملك الذي تأثر بقصص كرم أمير لطفه أن يقوم بزيارته الشخصية. قال لملك بصوت عال: أمير، إن إنكارك للذات لما يمر دون أن يلاحظه أحد، وتقديرا لأعمالك للنبيلة، أعلنك مورد البطيخ لملكي لم ملكه. لم يصدق أمير أذنيه، وتدفقت دموع الفرح من عينيه بينما كان أهل البلدة يهتفون ويصفقون. ومنذ ذلك اليوم فصاعدا، ازدهرت تجارة أمير للبطيخ بشكل لم يسبق له مثيل. أصبحت عربته المكان الأكثر شعبية في ساحة البلدة، وجاء الناس من كل مكان لتذوق بطيخه اللذيذ. ولكن على الرغم من نجاحه الجديد، ظل أمير متواضعا وطيب القلب، ومستعدا دائما لتقديم يد المساعدة للمحتاجين. وبينما كان ينظر إلى الوجوه المبتسمة لعملائه، عرف أن للثروة الحقيقية لا تقاس بلا الذهب أو الثروات، لكن بمحبة وامتنان من حولها. المغزى من القصة: آل لطف ولا كرمها ما أعظم الكنوز التي يمكن للمرأة أن يمتلكها، ولهم القدرة على إثراء حياتنا ليس فقط، بلا حياة الآخرين أيضا.